اللهم عليك بالكفار الظالمين. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية. اللهم إنهم قد أفسدوا في البلاد وقتلوا العباد. يا من لا تراه العيون ولا تخالفه الظنون ولا يصفه الواصفون. يا من تقول للشيء كن فيكون. قل لدعائنا كن فيكون. اللهم خفف عنا ثقل هذه الأيام، فقلوبنا تمتلئ بالأحزان. يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني، ولقد يئست ولم أفقد فيك